هادو هما الفيضانات اللي ضربوا اسبانيا البارح. فراه الاغلبية ديال الناس جاهم واحد التحذير في التليفون ديالهم. هادو بالنسبة للناس اللي ساكنين في اسبانيا جاهم تحذير بان غادي تكون عواصف اللي هي كبيره، وخصوصا ان النسبة ديال الشتاء غادي تكون كبيره. donc كما غادي تشوفوا، شوفوا الفيضانات الاخوان، راه ما يمكنش شي واحد انه خرج البارح. راه الاغلبية ديال الناس الاخوان ما قدروش يخرجوا، بقاو في الديران ديالهم. كما غادي تشوفوا بان السيارات كاملين غاديين في وسط الماء على هذا الشكل هذا. وبالنسبة للعواصف الاخوان، فراه كانت النسبة ديال تيبرولي لواحد الدرجة اللي كبيره. وبالنسبة كما غادي تشوفوا بان الكمية ديال الماء راه كبيره. وشوفوا الناس الاخوان، راه هنايا كتحاول انها ترد السيارة ديالها، ولكن النسبة ديال الماء راه كانت كبيرة كما غادي تشوفوا. وغادي تشوفوا الاخوان شحال ديال تيبروري اللي طاح، فراه ما يمكنش الاخوان، راه داير بحال شي حجره كبيره. donc كما شوفوا الحجم ديالهم، هاد اربعة ديال الكويرات هادو، فراه الاخوان طاحت واحد النسبة اللي كبيرة وضيعت الاغلبية ديال السيارات. donc كما غادي تشوفوا الاخوان، شوفوا النسبة ديال تيبروري اللي طاح البارح. هادشي كامل صرا في اسبانيا، واحد الموجه اللي جات كبيرة بزاف، وراه الاخوان فاتت حتى على المغرب شويه، يعني ما ماشي بزاف، هي اللي عطات ديك التساقطات المطريه، خصوصا الاخوان في المناطق الشمالية. donc شوفوا الاخوان النسبة ديال الفيضانات اللي مشات البارح، والسيارات كما غادي تشوفوا بانها ماشية في وسط الماء، والاغلبيه ديال الناس بقاو في الديران ديالهم خايفين. كما غادي تشوفوا راه دخل لهم الماء حتى الحوانت، ويعني ما لقاوش كيفاش انهم يسلكوا ولا يخرجوا. donc كما غادي تشوفوا الاخوان، راه واحد النسبة ديال الماء اللي هائله، وهذا كنظن هذا الفيضان هذا ما عمرو ضرب اسبانيا حتى لهذا العام هذا الاخوان. فشوفوا النسبة ديال الماء اللي كانت البارح، فراه ما يمكنش، راه واحد النسبة اللي كبيرة بزاف. ما عرفتش يعني واش هذا الشيء هذا كانوا ضاربين له الحساب ولا لا. donc كما غادي تشوفوا بان السيارات كاينه في كل بلاصه، وهنا شوفوا السيارة غادية فوق الماء، يعني بحال هذه جرفها الماء، يعني دايها بحال شي واد ولا ما عرفتش هذه المنطقة هذه فين. بالنسبة للناس اللي عندها اي استفسار على البارح، يعني شنو وقع، واش هناك مخلفات ولا كان صرات شي مشكل اللي كبيرة تما، تفيدنا بمعلومات تخليها في الكومونتيرات باش الناس انهم يستافدوا. donc كما غادي تشوفوا فاننا البارح الاخوان هي اكبر نسبه ديال الماء اللي طاحت في اسبانيا. كما غادي تشوفوا بان شوفوا الاخوان الكمية ديال الماء اللي هابط من السماء، خصوصا ان تيبرولي كانت واحد النسبة اللي كثيرة وخلات ان السيارات يوليو في حاله كارثيه. غير الناس اللي دخلت السيارة ديالها فراه عتقت الموقف، وراه الماء دخل حتى للناس للديران ديالهم. donc كما تشوفوا راه النسبة ديال الماء اللي كبيرة بزاف. هذا الفيضان اول مرة غادي يضرب اسبانيا، فراه كارثة عظمى. donc كما غادي تشوفوا الاخوان، فراه ما يمكنش، يعني يقدر يكون عندهم l'assurance، التعويضات غادي تكون. كما غادي تشوفوا الاخوان، هنا واحد الكاميون هذا هو اللي ما يمكنش الاخوان ان ذاك الماء هذاك، راه لطف الله ان ذاك الشيفور ما كانش فيه. donc شوفوا الاخوان بان الماء، باش تشوفوا القوة ديال الماء اللي هبطت الاخوان، شوفوا هنا هذه الكمية هذه كاملة جرى كاميون على قدو. شوفوا الاخوان، فراه ما يمكنش ان هذه الكمية هذه ديال الماء هذه تكون خطيرة لهذه الدرجة هذه. عليها يعني جاهم ميساجات في التليفونات ديالهم باش انهم يبقاو في الديران ديالهم وما يخرجوش، باش انهم يحتاطوا وما توقعش كوارث بشرية. donc كما غادي تشوفوا الاخوان، النسبة ديال الماء راه كبيرة بزاف، وهذا الكاميون هذا جربته المياه وداتو. وبالنسبة للسيارات فحدث ولا حرج، فراه كانت واحد الكمية اللي كثيرة بزاف. وهنا الاخوة راه ما يمكنش ان الناس تخرج في هذه الوقيته هذه، خصوصا أن البارح كل واحد ملي جاه ال message ديالو يعني دخل للدار ديالو وسد عليه. بالنسبة للناس اللي كتكون غير لتحت فراه كانت واحد الكارثه، يعني بالنسبة للناس اللي دخلوا لهم الماء. ومازال نحط لكم فيديو الاخوان ديال واحد السيد، يعني ما قدرش ان الدار هودت عليه تقريبا، داك الماء هذاك كامل دخل له للدار. غادي نحط لكم الفيديو تقريبا في العشية ولا تلقاوه غدا. donc الاخوان ما تنساوش انكم غير تخليو واحد ال partage وخليو واحد ال commentaire زوين. بالنسبة للناس اللي عندها الاخوان يعني معلومات تفيدنا في الكومنتيرات. وكانت هذا هو الفيديو الاخوان. Madre mía.